السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم ادانا نيوز. كما كتشوفوا في الفيديو، هاد الواقعة يعني انتشرت في مواقع التواصل الاجتماعي. هاد الافارقة اللي ما عندنا ما نديروا بهم في هاد البلاد هادي، ما عندنا ما نديروا بهم، ويمشيو في حالاتهم. شو الروينه اللي داروا في رياض، في سميتو فرح السلام، يعني في هاد اليومين، يعني فرح السلام رياض الالفه. شوفوا اش داروا هادو، طغاو علينا في هاد البلاد، ما عندنا ما نديرو بهم. كناشدوك سيدنا، الله يطول عمرك، اعلى رتبه في البلاد، القائد الاعلى للقوات المسلحة الملكيه، امير المؤمنين، سيدنا وتاج راسنا، كناشدوك، هاد الافارقة ما خاصهمش يبقاو عندنا في هاد البلاد هادي. كاينين واحد الفئة ديال 5 حتى 10% نظاميين، راهم مزوجين، راهم مستقرين، كاين اللي كيقراو، ولكن هاد الهمجيين، هاد التربية بيوت التربية الغابويه، ما عندنا ما نديرو بهم. وكيفاش كيدخلوا؟ وحنا بغينا نعرفوا هاد الناس هادو كيفاش كيدخلوا للبلاد، وما كيدخلوش بجوج بثلاثه، كيدخلوا بلا بالكمية وعمروا البلاد ولاو هما مستعمرين حنا في بلادنا. كازا، الدار البيضاء، دابا راه في شي اماكن راه ما يمكنش انا كمواطن وكود كازا وود بلاد وود كازا وغندوز، يبانوا لي الافارقة وغادي ندوز. شو واش دايرين؟ شو واش دايرين؟ واش هادي حاله هادي؟ واش حنا مقبلين على يعني تظاهرات كاس العالم وبزاف الامور، كاس افريقيا، روينه كلشي، كاع الاعين ديال العالم غتوجه، الانظار كلها غتوجه يعني للبلاد السعيده، وهادو راه غيخربقونا. هادو داخلين وسط منهم يعني اللي باغيين يديروا الفتنه، هادو دايرين لينا الفتنه. ها انتم الاخوان، هذا على ما اظن سميتو امودو، هذا هذا هو اللي وهذا تا هو سميتو كوسموس تقريبا. هاد الثالث تا هو غادي نوريه لكم، ها هو هذا هو الثالث. هاد الثلاثة هما الرؤوس الحربة اللي داروا الفتنة واللي يعني حرضوا هذوك اللي داروا تقريبا اكثر من 50 واحد اللي داروا الفتنة وداروا البلبلة في رياض فرح السلام، في رياض الولفه. وشوفوا هذا الميكروب هذا، شوفوا كيفاش تعرى على رجال الامن. دابا هذا في بلادو غيدير هاد القضيه، الله يهدينا، والله يموت يكهلوها جرواطه. هذا خصو يتعتقل. واش دابا شو ما احترمش الامن؟ دابا هادو شكون هادو؟ هادو مرتزقة دخلوا لينا لبلادنا وما احترمونا، لا ما كيحترموش المواطنين ويتعداو عليهم، والطامه الكبرى انهم هما ما كيحترموش رجال الامن وكيتعراو. الله يلعن بهم الكلب، يمشيو يبعدوا منا. احنا كناشدوا سي عبد اللطيف العموشي ولا يعني اللي معني بالامر، الله يرحم الوالدين، راه المواطنين المغاربة راه كيتشكاو. شو الميكروب؟ شو الميكروب جاي من بلاد اخرى وجاي التربية الغابويه، يجيو يطغوا عندنا في بلادنا.